السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهمة باينانس الجديدة هي إنشاء ظروف الحمراء وتوزيعها. طبعا راح ندخل هنا، اكتب بالبحث مهمة باينانس باي إلى القمر، راح يطلع لك. okay، هنا أنا يقول الرصيد المتاح الجو، تمام. راح اقول له 100 هدية، تمام، 100 هدية. هنا راح اقول له 0.00001. خلنا نشوف يقبل. قبل، ايه. نطي له هنا، نطي له 1. هنا نكتب له best wishes، تمام. هنا راح يقول لي إنشاء المتابعة. راح أقول له إرسال رمز، راح يجيني رمز. اجاني رمز، okay. رمز للبريد، راح يجيني بريد. 526217، رمز التحقق من جوجل باينانس، تمام. موجود، الموضوع بسيط كلش. هنا يقول لي تم إنشاء ظرف المعلومات الرقمية، مشاركة مع الأصدقاء. لا، أنا راح أشارك الرابط، تمام. راح ننطي للجروب هنا، تمام. هنا نرجع، كان okay. هنا يقول يقول مشاركة، شارك الآن. منطيني تويتر، أشاركها على تويتر. المهم شاركنا هنا، هذا هو العرض. تجي هنا الباينانس باي، تمام. راح تلقونه هنا، للي ما يلقى انه المسابقة راح تلقاه على علامة الشخص ثم على الدفع، تمام. راح توصل لنا ان الرقم 25 هو هذا. شاركوا ويا اصدقائك حبيبي. شكرا جزيلا لمتابعتكم.